سيدتي، كنت أهم امرأة في تاريخي قبل رحيل العام. أنت الآن أهم امرأة بعد ولادة هذا العام. أنت امرأة لا أحسبها بالساعات وبالأيام. أنت امرأة صنعت من فاكهة الشعر ومن ذهب الأحلام. أنت امرأة كانت تسكن جسدي قبل ملايين الأعوام. يا سيدتي، يا مغزولة من قطن وغمام، يا مطرا من ياقوت، يا أنهارا من نهوان، يا غابات رخام، يا من تسبح كالأسماك بماء القلب وتسكن في العينين كسرب حمام. لن يتغير شيء في عاطفتي، في إحساسي، في وجداني، في إيماني، فأنا سوف أظل على دين الإسلام. يا سيدتي، لا تهتمي في إيقاع الوقت وأسماء السنوات. أنت امرأة تبقى امرأة في كل الأوقات. سوف أحبك عند دخول القرن 21، وعند دخول القرن 25، وعند دخول القرن 29، وسوف أحبك حين تجف مياه البحر وتحترق الغابات. يا سيدتي، أنت خلاصة كل الشعر ووردة كل الحريات. يكفي أن أتهجى اسمك حتى أصبح ملك الشعر وفرعون الكلمات. يكفي أن تعشقني امرأة مثلك حتى أدخل في كتب التاريخ وترفع من أجل الرايات. يا سيدتي، لا تضطربي مثل الطائر في زمن الأعياد. لن يتغير شيء مني، لن يتوقف نهر الحب عن الجريان، لن يتوقف نبض القلب عن الخفقان، لن يتوقف خجل الشعر عن الطيران. حين يكون الحب كبيرا والمحبوبة قمرا، لن يتحول هذا الحب لحزمة قش تأكلها النيران. يا سيدتي، ليس هنالك شيئا يملأ عيني، لا الأضواء ولا الزينات ولا أجراس العيد ولا شجر الميلاد. لا يعني لي شيئا، لا تعني لي الحانة شيئا، لا يعني أي كلام يكتب فوق بطاقات الأعياد. يا سيدتي، لا أتذكر إلا صوتك حين تدق نواقيس الأعياد، لا أتذكر إلا عطرك حين أنام على ورق الأعشاب، لا أتذكر إلا وجهك حين يهرهر فوق ثياب الثلج وأسمع طقطقة الأحطاب. ما يفرحني يا سيدتي أن أتكوم كالعصفور الخائف بين بساتين الأهداب. ما يبهرني يا سيدتي أن تهديني قلما من أقلام الحبر أعانقه وأنام سعيدا كالأولاد. يا سيدتي، ما أسعدني في منفاي أقطر ماء الشعر وأشرب من خمر الرهبان. ما أقواني حين أكون صديقا للحرية والإنسان. يا سيدتي، كم أتمنى لو أحببتك في عصر التنوير وفي عصر التصوير وفي عصر الزوال. كم أتمنى لو قابلتك يوما في فلورنسا أو قرطبة أو في الكوفة أو في حلب أو في بيت من حارات الشام. يا سيدتي، كم أتمنى لو سافرنا نحو بلاد يحكمها الغيط.